عراقي إمام حسين और जिम्मेदारी मसीह में करबला मौला इनकी तौफीक़ात में सेहत और सलामती अता फरमाए। على شربك الساعة بلها اسمه علي محسن عودة من آل البصر التوجه إلى مركز المنقولين الإسلامي على علي مدوي مجتمع زهير على علي مدوي مجتمع زهير التوجه إلى مركز المنقولين الإسلامي رابر دادك مسار